ديالك فرحاتني، وانا فرحت اللي شاركتي معايا، كنتي معايا في هذا اللايف. والله الا انا فرحانة بزاف. هو العشاء كيأذن. الله يوفقكم الخير كاملين. والله يا اخي يوفقك الخير، الله يعطيك ما تمنيتي في خاطرك، ويجعل ربي فين ما حطيتي رجليك تلقى الخير والتيسير. الحمد لله اخي، كيفك؟ الحمد لله، ربنا يخليك. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، شكرا. الله يهدي ما خلق، امين يا رب العالمين. الله يهدينا، رحنا خاوه خاوه كيف ما كيقولوا خوتي الجزائريين، كيما كتقولوا نتوما خاوه خاوه، حنا خاوه خاوه ان شاء الله. ما تفرقنا، ما غيفرقنا حتى واحد. شي واخا كاع تنوض لداك كما كنقولوا حنا بالدارجة، باللهجة ديالنا المغربية، واخا كتجي ديك العجاجه وصافي، من بعد ان شاء الله غتولي الامور لمجاريها، وان شاء الله كلشي غيبقى هو هذاك ان شاء الله. وباذن الله يحلوا لنا داك السلوكه اللي ملوينهم تما، يحيدوهم ودخلوا عندنا وندخلوا عندكم ان شاء الله. علاش لا؟ وعقل عليا وتجي عندي، وانا ساكنة في الدار البيضاء. ايوا دير بالك. ها ما عرفتش واش باقي كتسمعني. راه باقي معايا وقيلا في اللايف. باقي سمعتي خويا. غير حلوا داك السلوكه، جي عندي للدار البيضاء، مرحبا، وداري وهنا، وراجلي يبغيك ونفرحوا بك كاملين. امين اخويا، امين، الله يخليك صحيحتك، شكرا لك بزاف. كنتمنى، البارح راني تعصبت شوية مع بعض الاخوت الجزائريين، كنتمنى من نتسامحوا بعضياتنا، والانسان قبل ما يقول الكلمة الخايبة ديما يسبق الكلمة اللي زوينة. الله يحفظكم بزاف اخويا. شكرا لكم جميعا، شكرا لك حتى انت، وشكرا لكم كاملين الجزائريين خوتي، شكرا لكم بزاف بزاف. وكنوجه التحية الكبيرة للجزائريين اللي في القبايل وكاع الجزائريين بصفة عامة، وحتى اللي عايرونا وقالوا علينا حنايا الحيوان، كنقول لهم الله يرضي عليكم والله يهديكم، هادشي اللي كاين. اولا الله يهدي اخويا، الله يهدي ما خلق، راه حنا لساننا كيغلط وكن مشكلة، ولكن حنا شعب المغربي شعب قلبو بيض، دغيا كنسمحوا دغيا تنساو كلشي. شي دابا والله العظيم زعما لو كان ربي سهل ودخلوا عندنا، والله ما تشوفوا منا شي حاجة خايبة، والله حتى تدخلوا الى البلاصة الزوينة ديالكم والحاجة الزوينة ديالكم. قسما بالله اللي جا عندنا للمغرب مرحبا به فوق الراس والعين. قلتي البارح، وها حنا على البارح دابا كنهضروا ياك، هو اللي فات ولكن انا قبل ما نقول هاد الهضرة غير قولوا لي ياك نتوما في الاول اللي قلتوا لي، نتوما في المغرب كتموتوا بالجوع، يا كاينه ولا ما كايناش؟ وحنا في المغرب نتوما عرفتونا كنموتوا بالجوع، لا حشومه بحال هكاك. وزيدون الا بقينا كنفكروا في البارح ونجبدوا في النهار وهذا، راه عمرها ما غتكون شي حاجة، ديما غنبقاو راجعين للور. هذاك الشيء اللي تقال البارح انا فعلا تعصبت، لانكم بقيتوا كتقولوا لي ما عرفتش شنو، بقيت داك المعيور، وكتقولوا لي نتوما ماشي نتوما صهاينة ونتوما هذا، فهمتي؟ هذاك الشيء علاش انا تعصبت. اما انا دابا والله العظيم قررت ما عمري ما نقول شي كلمة خايبة حتى شي واحد، سواء قال فيا كلام زوين فيا او في بلادي، ولكن من الاحسن اخوتي حنا نخليو، نديرو واحد القضية حنايا بيناتنا، الشعب بيناتنا ما ندخلوش داكشي ديال الرؤساء وديال الحكام ديالنا. حنايا انت راه بطبيعة الحال نتوما غتحترموا الحكام ديالكم وغتبغيهم، وانا بطبيعة الحال غنبغي عاوتاني الملك ديالي، حيت كل واحد تيبغي ديالو او لا؟ كل واحد كيبغي ديالو. داكشي علاش الا بغينا نبقاو خوت وحباب حتى واحد ما يهضر في الحاجة ديال الاخر، فهمتي؟ هادشي اللي كاين اخوتي، وحنا مسامحينكم، والله يسمح علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين.